بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 98 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. هنتكلم النهاردة عن الهزيمة الساحقة اللي لحقت بالمشركين في غزوة بدر. طبعا بدأت أمارات أو علامات الفشل والاضطراب في صفوف المشركين، وبدأت تتهدم صفوفهم أمام حملات المسلمين العنيفة، واقتربت المعركة من نهايتها، وبدأوا المشركين يفروا ويهربوا وينسحبوا، والمسلمين يشدوا عليهم، يعني يزودوا في الهجوم ويأسروا منهم ويقتلوا منهم حتى تمت الهزيمة. نيجي بقى نشوف أبو جهل كان عامل إيه. كان موجود في وسط المشركين، وكانوا عاملين عليه حماية شديدة جدا، لأنهم كانوا عارفين إن هو من أعداء المسلمين، ومن المسلمين نفسهم يموتوه. فكان عليه سيوف ورماح ملهمش حد ولا حصر، لأنهم كانوا يعني وهم مستخبي جواهم، فعاملينه زي اللي ما يكون كده حاطينه في قفص بين السيوف والرماح. لكن لما هو شاف الاضطراب اللي حصل في الصفوف، والناس اللي حواليه بدأوا يتفتتوا، المسلمين كل شوية يهجموا ويبعدوهم عنه، يهجموا ويبعدوهم عنه، وهو بيحاول يشجع جيشه ويقول لهم في شراسة ومكبرة: لا يهزمنكم خذلان سراقة، اللي هو إبليس زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت، فإنه كان على ميعاد من محمد، يعني إن هو كان ده متفق مع محمد. وبيقول لهم: ما تخافوش من قتل عتبة وشيبة، ما تتهزوش من قتل عتبة وشيبة والوليد، فإنهم استعجلوا. فواللاتي والعزى لا نرجع حتى نقرنهم بالحبال، ولا 2000 رجلا منهم قتل منهم رجلا، ولا 2000 رجلا منكم قتل منهم رجلا. يعني هو عايز يلمهم ويربطهم وياخدهم صحيين، ما حدش يموت حد. وكمان يعني كده يبقى هو بيحفزهم انهم يعملوا كده، يعني دي مش هتبقى حرب، ده احنا هنلمهم كده ونربطهم ونمشي. ده اللي هو كان بيشجعهم بيه. وبيحاول يقويهم يعني في المعركة. لكن طبعا بسرعة بانت الحقيقة، وبان ان دي كلها غطرسة ملهاش اي اساس. ما فاتش إلا وقت قليل حتى الصفوف اللي حواليه بدأت تتصدع، والناس العصابة اللي كانوا بيدافعوا عنه بسيوفهم ورماحهم اتفرقوا. وفي الوقت ده أصبح الطاغية أبو جهل عاري، والمسلمين كلهم شايفينه وهو على فرسه لوحده بينتظر الموت، أو الموت منتظره على ايد غلامين انصاريين، يعني فتيين صغيرين هم اللي قتلوا الطاغية ده. زي ما اقول لك كده، سبحان الله، ناموسة قد ايه تجيب مرض تموت فيل. هو ده اللي حصل لأبو جهل. قال عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه: إني لفي الصف يوم بدر، أنا في صف في الحرب، يعني في الصف يوم بدر، إذ التفت فإذا عن يميني وعن يساري فتيان حديث السن، فكأني لم آمن بمكانهما، إذ قال لي أحدهما سرا من صاحبه: يا عم أرني أبا جهل. فقلت: يا ابن أخي فما تصنع به؟ قال: أخبرت أنه يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم، والذي نفسي بيده لئن رأيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا. فتعجبت لذلك. قال: وغمزني الآخر فقال لي مثلها، فلم أنشب أن نظرت إلى أبي جهل يقول في الناس، فقلت: ألا تريان هذا صاحبكما الذي تسألاني عنه؟ نشرح الحتة دي وبعدين نكمل. هو بيقول عبد الرحمن بن عوف وهو في الحرب لقى فتيين واقفين عن يمينه وعن شماله، وانا شايفهم صغيرين، وبقيت خايف عليهم وحاسس ان هم كده في خطر يعني. فواحد فيهم قال لي في ودني سرا من صاحبه، يعني فين ابو جهل، يعني هم الاثنين بيتنافسوا على مين فيهم اللي هيموته.
فقال له انت عايز منه ايه؟ قال له انا سمعت ان هو بيشتم النبي عليه الصلاة والسلام، وانا لو شفته هفضل باصص في عينه لغاية يا اما هو ما يقتلني وانا او انا اقتله، لازم واحد فينا يموت. شوفي ازاي بيقول بقى والذي نفسي لا يفارق سوادي سواده، اللي هو سواد العين، هفضل باصص له كده لغايه ما هو يموتني انا اموته، مش هاجي من ظهره اموته ولا هحاول الف حوالي، لا هو انا عيني في عينه هموته. والتاني الفتى التاني قال له نفس الكلام. فعبد الرحمن ابن عوف بيقول فانا ببص كده لقيت ابو جهل، فقلت لهم اهو صاحبكم اللي انتوا بتدوروا عليه بتسالوا عليه. الاتنين راحوا وهجموا عليه لغايه ما قتلوه، وقيل ان هم سابوه مرمي، كان فيه رمق اخير، وجي عبد الله بن مسعود قضى عليه بضربه، الله اعلم طبعا. المهم يعني ان هم راحوا للنبي عليه الصلاه والسلام وبيقولوا له احنا قتلناه. النبي بيقول لهم مين فيكم اللي قتله؟ كل واحد فيهم قال انا قتلته. فالنبي عليه الصلاه والسلام قال لهم هل مسحتم سيفيكما؟ يعني انتوا نظفتوا السيف بتاعكم، كل واحد نظف سيفه من الدم؟ فقالوا له لا، فبص على السيفين وقال لهم كلاكما قتلوا، يعني انتوا الاثنين قتلتوه. مين الفتيين دول؟ معاذ بن عمرو بن الجموح ومعوذ ابن عفراء. هو معوذ بن الحارث، وكان مشهور هو واخواته باسم امهم برضه. طيب يبقى عرفنا مين اللي قتل ابو جهل، طاغية الطغاة، فرعون هذه الامة. فتيين يعني ما بين 14 وال 18 سنة، قول 16 و 18، لان اصغر فتى كان في الحرب دي كان عنده 16 سنة. هنقول نبذة عنه في الحلقة بعد كده في الحلقات. كان عنده 16 سنة والنبي عليه الصلاة والسلام ما كانش عايز يدخله، فدول قولوا مثلا عندهم 17 سنة. فتيين ما بلغوش لسه سن الرشد، هم اللي قتلوا طاغية الأمة وقتها. نيجي بقى نقول نتيجة المعركة، نتيجة غزوة بدر. قال ابن إسحاق من ضمن يعني النتائج، وقاتل عكاشة بن محصن محصن ابن حرثان الأسدي يوم بدر بسيفه حتى انقطع في يده، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاه جزلا من حطب، يعني عود من حطب، فقال قاتل بهذا يا عكاشة. فلما أخذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم هزه فعاد سيفا في يده طويل القامة شديد المتن أبيض الحديدة، فقاتل به حتى فتح الله تعالى على المسلمين. وكان ذلك السيف يسمى العون، ثم لم يزل عنده يشهد به المشاهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى استشهد في الردة وهو عنده، يعني السيف ده فضل عنده. قتله طليحة بن خويلد الأسدي، يعني من قرايبه. وسبحان الله طليحة رضي الله عنه كان ممن ارتد وعاد إلى الإسلام بعد كده، فهو ختم له بخير يعني، رضي الله عنهم أجمعين. الحكاية بقى إنه إيه؟ إنه عكاشة ده وهو بيحارب فضل يقتل لغاية ما السيف بتاعه انكسر اتقطع. هو قيل في كل الكتب بيقولوا انقطع في يده. المعنى يعني كل كتب السيرة بتقول كده، فأنا بصراحة ما فهمتش معنى كلمة انقطع، إيه المقصود بها تحديدا؟ هل هو انكسر؟ هل هو انقطع عنه يعني وقع معرفش يجيبه؟ الله أعلم. المهم إن هو راح للنبي عليه الصلاة والسلام يقول له أنا عايز سيف، فالنبي اداله إيه؟ عود من حطب. ودي من ضمن إيه؟ من ضمن معجزات النبي عليه الصلاة والسلام. فاداله العود ويعني خشبة، سيف خشب، وقال له حارب بيه. فمجرد ما مسكوا عكاشة بقى سيف حقيقي، وكانوا بيسموه العون. وفضل وكان قوي أبيض حديد خلاص، ففضل معاه لغاية ما استشهد في حروب الردة. ودي تعتبر من إحدى معجزات النبي عليه الصلاة والسلام. عشان بس الناس اللي بتنكر الحاجات دي يعني مش هيسعني غير ان انا اقول ان سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام كان بيحيي الموت، ودي احدى معجزاته وكلنا معترفين بيها، ما بنقولش عليها لا. طيب لما بقى يخلي الخشبة سيف ايه؟
يعني دي يعني ما تعتبرش يعني معجزة عظيمة زي إحياء الموتى، فازاي ننكرها أو نستبعدها؟ انتهت معركة بدر أو غزوة بدر بهزيمة ساحقة بالنسبة للمشركين وبفتح مبين بالنسبة للمسلمين، واستشهد من المسلمين في المعركة دي 14 رجل، 6 من المهاجرين و8 من الأنصار. هنذكرهم برضو بأسمائهم كلهم، وبعد كده هنتكلم عنهم في نبذات كده بسيطة في بقية الحلقات بإذن الله. أشوفكم الحلقة الجاية بإذن الله.